ليش نستعمل واقي شمس؟ واقي الشمس هو واحد من اهم منتجات العناية بالبشرة اذا ما كان الاهم. وظيفته يحمي بشرتك من الاشعة فوق البنفسجية اللي تسبب اضرار كبيرة للبشرة، واللي حكينا عنها بالحلقة السابقة. واقيات الشمس تتصنف حسب المواد اللي بيها: فيزيائي، كيميائي، طبيعي، وخليط بينهن كلهن. شنو الفرق بيناتهم؟ الفيزيائي يكون طبقة عازلة وعاكسة للأشعة، والمركبات اللي تعتبر واقي فيزيائي هو ال zinc oxide وال titanium dioxide. الكيميائي يكون طبقة على الجلد تمتص الأشعة وتحولها إلى طاقة حرارية، ومن عنده مركبات هواية نكتبها هنا. الطبيعية واقيات شمس من مصدر طبيعي، لكن شغلها ضعيف وما توفر حماية، فما نستعملها. زين، منو الأحسن؟ مثل ما حكينا، كل أشعة لها خصائصها، لذلك كل مركب له خصائصه الخاصة. لذلك أفضل واقي شمس هو اللي يتكون من خليط من هاي المواد، يعني فيزيائي وكيميائي، نخلطهم سوا ويصير لك واقي شمس قوي جدا ويحميك من كل طيف الأشعة فوق البنفسجية، UVA و UVB ويمكن UVC.